انا حاج رضا مقاول، عندنا خلل هنا في القنطرة هذه غالطه. نشوف لها اللي نعرفه انا، حسب ما نعرف انا، حسب ما خدمت، اما خلى هنا ناقصين زوز عروس منا وزوز عروس من الغادي، حاطط تراب طول هكاكا في واد سليانه، اللي واد سليانه معروف اللي كي يحمل يهز، مش قنطرة كيف هكايا حاط فيها ثلاث عروس ولا اربع عروس، وحط لنا تراب كيف هكاك حاطه. بعد يجي الماء مش يهزوا الماء، c'est normal، الماء مش تعدى تحت التراب، والتراب بعد باش يصير مش يرخ، يعني خدمة زايدة اللي عمل فيها، معناتها ماهوش باش ينجح. انا من رايي ماهوش ينجح. انا حسب ما نعرف ماهوش باش ينجح، هذا ناقص. وين الفور؟ ما بقاش فور هكا، ولا واد ولا هزوا الماء ولا مجرى نتاع ماء من الغاديك. حيط تاع ناس هكا مشى تنحى الحيط، تنحى جمله، ما بقاش حيط. وين هذاك حيط؟ اما حيط هذاك 2 mètres et demi. هذاك وين الماء؟ الحيط هذايا؟ هذاك الحيط هذاك 2 mètres et demi. هذاك وين؟ ما بقاش هكا، ما بقاش حتى 10 سم. عرض الواد معناها يقدر قداش من متر معناها؟ شنو تقول في كلمة في الجسر هذا؟ ماهوش ناجح، ماهوش ناجح، وكاين ما عملنا حتى شيء احنا. شوف انا قداش من مليار تصرف، مشات فلوس هباك، مشات هكاك، 3 مليارات و600 مشاو هكاك. علاش؟ على خاطر احنا الشمال الغربي. شنو معناتها؟ كان جاي في صفاقس ولا في سوسة يتعمل كي قنطرة، تعمل قنطرة كيف هكايا في واد سليانه، وليين جندوبه وجندوبه هاي شكون شبينا احنا؟ على خاطر ما نكلموش، لا ماهوش معقول. احنا كمبدا مازلنا معناها ما تعدتش حتى كرهبه فوق الكياس. نحبوا معناها بحضوركم تسجلوا لنا الخدمة تاعنا اللي خادمينها هنا. شوف هي مبدئيا مشققه، ما تعدتش حتى كرهبه، باش من بعد ما يقولوش معناها هي الخدمة سقاط، ومتفقين فيه جميع الاطارات هنا في سليانه اللي هي الخدمة سقاط. معناها مبدئيا نقطة كيف يعني الخدمة محلولة، باش ما يقولش المقاول هما عملوا كيكة ومن بعد هما حلوا القنطرة شققت ولا صارت لها اي حاجة. هي الخدمة مبدئيا سقاط، وهذاك علاش خاف وما حبش يكمل خدمته.